بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم الثلاثاء 7 يناير للعام 2025، في ظل الظروف العصيبة التي يمر بها شمال قطاع غزة والنزوح والتهجير القسري الذي قام به الاحتلال الإسرائيلي ضد السكان والنازحين هنا في شمال قطاع غزة، نقوم بتجهيز كسوة الشتاء للأطفال في مخيمات النزوح، حيث هؤلاء الأطفال نزحوا من بيوتهم بلا ملابس وبلا أغطية وبلا أي وسيلة من وسائل التدفئة والدفء في هذا الشتاء القارس. هذه الكسوة بتبرع كريم من مؤسسة السالك فاونديشن انترناشونال. شكرا من القلب لكل من يخفف عن النازحين وعن أطفالهم هنا في شمال قطاع غزة. شكرا من داخل قلوبنا لكل داعمي مؤسسة السالك فاونديشن انترناشونال في خارج فلسطين. شكرا لكل إنسان يمسح الدمعة عن وجوه الأطفال المحزونين المكلومين هنا في شمال قطاع غزة. نسأل الله العلي القدير أن يجزيهم خير الجزاء، وأن يجعل ذلك في ميزان حسناتهم، وأن يوسع أرزاقهم، وأن يفرج كربتهم كما يفرج كربة إخوانهم في شمال قطاع غزة. من لا يشكر الناس لا يشكر الله. نشكر مؤسسة السالك على تقديم كسوة الأطفال للنازحين من شمال قطاع غزة. نتمنى أن تدوم هذه الكسوة وتدوم الابتسامة على أطفالنا. شكرا لكم كثيرا.